النهاردة هعرفكم ازاي تعملوا تورته مقاس 30 في 40 لأي مناسبة عندكم من الألف للياء، وهعرفكم ازاي تعملوا الكيك الاسفنج الناجح من أول مرة من غير ما يهبط معاكم. أنا متأكدة هتطلعوا من الفيديو ده بشوية نصائح هتساعدكم إن التورته تطلع معاكم ناجحة كلها، لكن ما تسرعوش الفيديو علشان تستفادوا بكل حاجة. تمام، أول خطوة هنعملها هنحضر كل المكونات تكون بحرارة المطبخ. أنا هحتاج 8 بيضات يكونوا بحرارة المطبخ، يكونوا متوسطين، و260 جرام من السكر، يعني تقريبا كوبايه وربع او كوبايه ونص لو حابين، يعني ممكن تستخدموا المقدار ده او المقدار ده. وهنحتاج معلقه كبيره من المحسن الجل الابيض الشفاف زي الفازلين كده، مش ابيض فاتح، لان لو ابيض فاتح هيبوظ الوصفه وهقول لكم ليه دلوقتي. وهنحتاج فانيليا سائله، او ممكن تستبدلوا الفانيليا السائله بمعلقه كبيره من الفانيليا البودره. وهنحتاج كوبايه الا 3 معالق كده من الميه. انا مش عاوزه الكوبايه تكون مليانه عشان بالجرام تساوي 160 جرام. ومعلقه كبيره من البيكنج باودر 8 جرام. وهنحتاج كمان 3 اكواب زائد معلقتين كبار من الدقيق متعدد الاستخدامات او دقيق خاص بالكيك. انا استخدمت دقيق فاخر. ونحط عليه ربع معلقه صغيره كده من الملح. اول حاجه بنعملها بنحط البيض مع السكر والمحسن في العجان، ونتاكد ان كميه المحسن كلها نزلت، لان دي جرامات. انا مش عاوزه اقلل في المكونات وفي الاخر الوصفه ما تنجحش معانا. لو ملاحظين انا ضفت السكر والبيض والمحسن وسبت الفانيليا على جنب، انا مش هحطها دلوقتي علشان نكهتها ما تروحش. الاول كده بشغل المضرب على تاني سرعه هاديه لحد ما يختلطوا بس المكونات. بعد كده بعلي اعلى سرعه ونخفق الخليط ده لمده 10 دقايق على سرعه متواصله. ونجيب سباتيولا نقلب الخليط من تحت لفوق علشان بيكون فيه صفار، ما تقلبش كويس. تمام. العجان بتاعي او المضرب اللي انا مستخدماه حابه اريحه شويه علشان الموتور ما يسخنش، فطفيت عليه لمده 5 دقايق ورجعت شغلته تاني. ولو ملاحظين لون الخليط اللي في الطبق غير اللي في البوله وهو بينخفض. وزي ما قلت لكم في الاول لازم نساعد المضرب في التقليب ان احنا نقلب من تحت لفوق علشان يخفق كل المكونات. والخطوه دي نسيتها، المفروض اصلا كنت حطيت الفانيليا قبل كده، بس هنحطها دلوقتي. وهنقلب المكونات مع بعض بس كده. عاوزاكم بقى تشوفوا قوام الخليط عامل ازاي. لو طلع معاكم سائل جدا، يعني مش زي اللي طالع معايا بينزل ببطء كده، يبقى اكيد المحسن الجل بايظ. فلازم تتاكدوا من جودته كويس جدا انه يكون شفاف. جبت الدقيق وحطيت البيكنج باودر وحطينا الملح قبل كده وقلبتهم مع بعض. وعاوزه اقول لكم ان انا الدقيق ده انا خلته قبل ما انا استخدمه معاكم مرتين، يعني الدقيق ضروري جدا تنخلوه علشان نتاكد ان الدقيق ما فيهوش اي تكتلات او حبيبات كده مخرزه واحنا مش عارفينه في الاخر يخرم الكيك ويبوظه. خطوه اضافه الدقيق مهمه جدا. احنا في الاول بنضيف يعني 4 معالق ب4 معالق كده، وبعد كده بنقلب علشان خاطر لو حطيت الدقيق كله فمش هيتقلب بشكل كويس جدا، وكمان هيكون في تكتلات والكلكع معاكم، واللي احنا عملناه في الاول راح على الفاضي. فحطوا شويه صغيرين بشويه صغيرين، ولما تلاقوا ان المضرب كده يعني ماسك فيه الخليط حطوا نص كميه الميه، وبعد كده نص كميه الدقيق التانية وباقي كميه الميه ونقلب. فهمتوا ليه انا بعمل الخطوه دي؟ علشان انا عاوزه ان الدقيق يتقلب بشكل كويس. طيب ممكن تسالوني ليه ما نضيفش كل المكونات على بعض ونخفقها كخليط واحد احسن من ده كله؟ احس كده لو احنا خفقنا كل المكونات مع بعض دور البيض احنا استبعدناه خالص. لازما البيض ينخفق لوحده كده علشان يأدي دوره وناخد احسن نتيجه بالفوليوم اللي هو بيعمله. فهمتوا ازاي؟ جربوا الطريقه دي وانا متاكده ان هي هتعجبكم جدا. جبت صينيه مقاس 30 في 40، حطيت فيها ورقه زبده، بعد كده نزلت الخليط. وتاكدوا ان لو في خليط تحت ما تقلبش كويس زي ما قلت لكم، تقلبوه بالسباتيولا الاول وبعد كده تحطوه. وعلشان نفرد الخليط بشكل متساوي بقى والكيكه ما تطلعش حته عاليه وحته نازله، هنستخدم السباتيولا دي او اي مسطره او اي حاجه تكون مسطحه كده ان هي تظبط الخليط. ونخبط الصينيه خبطتين كده علشان نتاكد ان مفيش اي فقاقيع هوا تخرم الكيك. هدخله على فرن يكون ساخن قبلها ب10 دقايق على حرارة 170، يعني تحت المتوسط بحاجة بسيطة. لو الفرن بتاعكم عالي هتاخد معاكم من 30 ل 35 دقيقة بالظبط، مش اقل من كده ولا اكتر من كده. على ما الكيك ينخبز هنكون حضرنا الكريمة. بالنسبة لحجم الكيك اللي احنا هنعمله النهاردة هيحتاج 2.5 كوباية من الكريم شانتيه الخام البودرة، يعني بالظبط ربع كيلو كريمة 250 جرام.
ممكن تستخدموا الاكواب المعياريه دي او تستخدموا الاكواب الزجاجيه، بس تاكدوا انكم تعايروا بيها كل المكونات، السكر والكريمه والميه. بعد كده هزود عليهم 3 معالق كبار من الحليب البودره، ممكن نستبدله بالكريمه الباستري البودر. وجودهم في الكريمه مهم جدا لانه بيأثر على الطعم وبيخليها غنيه اكتر. انا هستخدم ميه متلجه تكون فيها مكعبات تلج زي ما انتم شايفين، لان الجو حر فمحتاجين المكعبات دي، وتكون الميه متلجه وبارده جدا. ممكن تستبدلوا الميه بحليب بارد برضو فيه مكعبات من التلج، والحليب بيأثر برضو على طعم الكريمة، بيخليها غنية جدا جدا، ولكن المية برضو بتخلي الكريمة خفيفة وطعمها جميل. وطبعا ده كله على حسب التكلفة، يعني انتوا لو حابين تحطوا حطوا. حطيت بقى 3 اكواب من المية على 2.5 كوباية من الكريمة. ممكن تحطوا 2.5 كوباية علشان تطلع معاكم متماسكة لو مش متأكدين من جودة الكريمة اللي انتوا حاطينها. تمام، انا جودة الكريمة بتاعتي متأكدة منها، فانا عارفة هي بتحتاج قد ايه. خفقتهم لمدة يعني 10 دقايق كده لحد ما بقت متماسكة. ولو عندكم عجان هيكون احلى واحلى بكتير، لانه بيزود كمية الكريمة كتير جدا عن المضرب الكهربائي. انا هعمل جزء بالشوكولاتة وجزء فانيليا، فقسمت الكمية وهحط عليها 2 معلقتين او 3 كده من جناش الشوكولاتة. مش بنحط صوص شوكولاتة، في فرق ما بين الاتنين. لو هتعملوا جناش الشوكولاتة في البيت فهتجيبوا قطعة شوكولاتة تكون سايحة وتحطوا عليها معلقة من الزيت، وبعد كده ربع كوباية من الحليب، او تزودوا معلقة بمعلقة لحد ما القوام يكون معاكم يعني مش سميك قوي ولا سائل، بس بتسويه يبرد وتحطوه على الكريمة. زودت كمان معلقة كبيرة من الكاكاو الخام الاسباني البودرة، ونخلتهم اهم حاجة لو ملاحظين في الاول علشان خاطر بيكون في تكتلات، وانا كان عندي شوية كريمة في الفريزر بالشوكولاتة فحبيت ان انا اقلبهم معاها. وبس كده، هو ده القوام النهائي للكريمة، ولونها بيكون جميل كده وناعمة. انا هاخد الكريمة الفانيليا والبني واحطهم في التلاجة علشان الكريمة ما تسحش. خرجت الكيك من الفرن، قعد معايا بالظبط 35 دقيقة واستوى من فوق ومن تحت. الكيكة طالعة معايا ناجحة 100% علشان انا ظبطت الحرارة. طلعت معايا الكيك من فوق مش ملزق ولا هبط ولا حصل له اي حاجة. وعاوزة اقول لكم ان المقدار ده ينفع تعملوه في صينية مقاس 22 لحد مقاس 30 مدور، يعني الخليط ده خدوه اساسي عندكم لكل الكيكات. الكيك اول ما بطلعه من الفرن بسيبه على الرخامة يهدى شوية، يعني ما يكونش سخن قوي، وبغطيه بفوطة علشان خاطر تحافظ على طراوته لتاني يوم. يعني احلى حاجة ان احنا نشتغل في الكيك تاني يوم، بيكون خد وقته ان مسامه تكون متماسكة ويكون ناعم وكل حاجة. وكمان في ناس بتشتكي ان لما بتيجي تقطع الكيك بيفرول معاها لانها بتقعد ساعة او ساعتين وبعد كده تقطعه. ما ينفعش ابدا، على الاقل لازم نسيب الكيك 5 ساعات او 4 علشان خاطر يتماسك. قلبته من الصينية كده وشرت ورقة الزبدة وجبت شريط القياس علشان اقيس الكيكة. انا هقسمها 2 عشان تطلع معايا 4 طبقات، فطلع المقاس 40 سنتي، قسمته على 2 يعني 20 سنتي بس كده. وهنشيل بقى كل البواقي اللي هي الذهبي دي او الحمراء، مش بنرميها ابدا. هقول لكم بنعمل فيها ايه دلوقتي. وبالمناسبة الكيك اللي احنا عملناه ده ينفع للجاتو اللي انا عملته معاكم على التيك توك والانستجرام. المهم بعد ما نضفنا الكيك هنبدأ نقطعه طبقات. انا هقطعه 4 طبقات، يعني كل جزء 2. تمام، انا هستخدم السكينه المشرشره او ممكن تستخدموا منشار الكيك، وهنسيبه على جنب. بالنسبه لبواقي الكيك اللي قلت لكم عليها اللي بتكون في الوش فوق دي مش بنستخدمها ابدا، بتكون ملزقه وفيها ريحه الزفاره، بتكون مجمعاها. اما اللي احنا بنشيلها من جوانب الكيكه ومن تحت كده ممكن ناكلها، نحط عليها كريمه، نعملها مع الكيك بوبس، اي حاجة بنحطها في كيس ونحفظها. الكيكة بعد ما طلعتها من التلاجة فيها فقاقيع كده او فراغات من الهواء، دي بتكون في كل الكريمات، فلازم احنا نطلعها يا اما بالاسباتيول بايدينا او نجيب المضرب تاني ونفضل نضربها، بس اسهل خطوة ان احنا نعملها بايدينا. بس كده حطيتهم في اكياس حلواني واستخدمت الشربات الخفيف او السيرب او صوص التشريب ايا كان بتسموه ايه. طيب صوص التشريب ده ازاي بنعمله؟ احنا بنستخدم نص كوبايه من السكر عليها كوبايه من الميه ومعلقه صغيره من الفانيليا، يعني الميه بتكون دايما ضعف السكر. بنغليهم على النار لمده 5 دقايق وبعد كده بنطفي عليه ونسيبهم بقى يبردوا ونستخدمهم. حشو الكريمه
على حسب ذوقكم وعلى حسب ما انتوا حابينها، كلها شوكولاته او فانيليا. انا قسمتها 2، جزء شوكولاته وجزء فانيليا، وحطيت عليها شويه من الشوكولاته المبشوره البني والشوكولاته بالحليب، وبعد كده هضيف تاني طبقه ونظبطها كده، يعني ما نحطهاش وبس، لا لازم نشوف كل الجوانب مظبوطه ولا لا. الطبقه التانية هعملها نفس الطبقه الاولى بالظبط، هنحط شويه من الشربات، وممكن تحطوها في ازازه مخرمه كده علشان تملوا الطبقه، لكن انا بحب اتحكم في الكميه وما بحبش بصراحه احط كميه كبيره. هو الكيك اصلا طري، مش محتاج ان احنا نطريه اكتر من كده ويكون طري جدا كده واحنا بناكله. حطيت الكريمه الشوكولاته والفانيليا وعليهم شويه من الشوكولاته المبشوره، وهنقلبها كده في الكريمه علشان تكون كده محشيه جواها. لو حابين تحطوا اي حاجه غير الشوكولاته زي السوداني، اي مكسرات بقى مفضله. طبقات الكيك كلها حشيتها زي ما انتم شايفين، دخلتها الفريزر لمده نص ساعه علشان الكريمه تتماسك، وابدا ان انا اجلسها بقى من بره. ما ينفعش نشتغل كده والكريمه من جوه سايحه، وانتوا عارفين ان الجو لو حر لازم تخش كل شويه الفريزر علشان نقدر نتحكم فيها. هنبدا نساوي جوانب الكيك، دي خطوه مهمه جدا علشان خاطر نعرف نجلسها وتكون مظبوطه كده بحواف حاده، وفي نفس الوقت تطلع معانا الكيك الجميل اللي احنا حابين نعمله. هنجيب الكريمه الفانيليا وهنبدا نجلسها كده من الجوانب. وعاوزه اقول لكم انا في الكيك ده مش هحط كريمه كتير في الجوانب، لان هحط عليها شوكولاته مبشوره، فانا مش عاوزاها تكون كده يعني كلها كريمه. بس هي مش قاعده عامه، يعني لو حشينا الكريمه من جوه قليل يبقى لازم نكترها من بره كده عشان تكون متوازنه في الطعم. فهمتوا ازاي؟ انا في الكيك بتاعتي خلينا نتكلم فيها، انا من فوق سويتها كويس جدا بالكريمه غير الجوانب قليله، لكن من فوق حطيت طبقه حلوه قوي من الكريمه، وهبدا ان انا املسها بقى. خطوه تجليس الكيك دي مهمه، لان احنا عاوزين نطلع الحواف تكون حاده جدا وناعمه، فنستخدم الاسباتيولا ونمسحها بالمنديل. مهم عشان الكريمه اللي بتكون في الاسباتيولا ما تطلعش على الكيك تاني. دخلتها الفريزر لمدة نص ساعة تاني، وهبدأ اجيب الشوكولاتة المبشورة البيضة واحطها على الجوانب زي ما قلت لكم. بس كده. بعد كده هنحتاج البورد الخاص بالكيك او القاعدة، ومقاسها بيكون اكبر من مقاس الكيك بشوية علشان ناخد راحتنا في التزيين والشكل النهائي يكون حلو. بحط عليها شوية كده من الكريمة في القاعدة من تحت عشان الكيك ما يتحركش من على البورد ويكون ثابت. هننضف بقى كل الكريمة. بالنسبة للتب اللي انا هستخدمه، انا هستخدم التب النجمة اللي هو الرفيع خالص ده، او ممكن تستخدموا اي قمع او تب متوفر عندكم على شكل نجمة او وردة، المهم يديكوا شكل حلو كده في النهاية. في البداية عملت اطار كده خارجي للتورتة، وبعدين عملت وردات من الكريمة باللون الموف لونتها علشان خاطر تكسر كده اللون الابيض اللي فوق ده، وانا طبعا حاطة في دماغي الشكل اللي انا عاملاه. بعد كده عملت اطار برضو من الروزيتات بالكريمة البيضة من تحت. ولو حابين تكتبوا اسماء او تكتبوا هابي بيرثداي على التورته، استخدمت شوكولاته سايحه بيضه لونتها بلون الموف وسيحتها مع معلقه زيت بس، حطيتها في قوالب سيليكون خاصه بالحروف، حطيتها في التلاجة. وده بيكون الشكل النهائي للتورته بتاعتنا. اتمنى من كل قلب تكون عجبتكم وتقولوا لي رايكم في الكومنت، ولو حبيتوا الفيديو حطوا لايك علشان تدعموني استمر معاكم. اشوفكم على خير في فيديوهات تانية. باي باي.